اهلا وسهلا، عاملين ايه؟ سؤال بيجي كتير، اعمل ايه في مشاعري؟ اتعامل ازاي مع مشاعري؟ طول الوقت بتتكلمي عن تنظيم وادارة المشاعر، نعمل ايه؟ طيب، هما كذا فكرة وكم خطوة. الفكرة الاولانية، خلي بالك دايما في دماغك، او حط في دماغك دايما انه المشاعر بتبتدي وبتخلص، كل حاجة ليها نقطة بداية ونقطة نهاية. واسترجع في ده بمواقف قبل كده انت كنت حاسس بكذا وخلص، ما كنت مشاعرك كانت تقيلة في الموقف الفلاني او الوقت الفلاني، كل ده خلص الحمد لله. لما تبقى حاطط في دماغك الفكرة دي فكرة رئيسية بتساعدك ان انت تبقى عارف ان اللي انت فيه ده هيخلص. مهم انك تسترجع مواقف كانت تقيلة وخلصت فعلا عشان عقلك يصدق الفكرة، فاللي انا فيه ده هيخلص ان شاء الله. طيب، اعمل ايه بقى في المشاعر دي؟ اول حاجة محتاج ان انا اعرف انا حاسس بايه او اسميه. كتير مننا بسبب ان هو يا اما بيتجاهل مشاعره او بيهرب منها او بيتعصب ان هو حاسس بحاجة، دي كلها الطرق للتعامل مع المشاعر، او بيكتمها، فبالتالي بيبقى صعب ان انا اعرف انا حاسس بايه. انا ما متضايق كده وكده وجسمي فاير ومتلخبط فما بعرفش اسمي المشاعر. فعندنا طريقتين. لو انا بعرف اسمي مشاعري على طول او قادر اميز انا حاسس بايه، بقول انا حاسس بكذا وحاسه بكم من 10. انا غضبان ومتضايق وحاسس ان انا هفرقع 10 من 10. انا خايف قوي قوي 10 من 10. انا متوتر 9 من 10. فانا ببدأ اشوف انا حاسس بايه وكام من 10، بقيم درجته. او ان انا لو مش عارف ان انا اسمي مشاعري، ببدأ اسكان جسمي، بعرف مشاعري من خلال انا جسمي حاسس بايه. يعني حاسس انه ضربات قلبي سريعة، لا انا دم بيفور في دماغي، دماغي مشدودة، فكي مشدود، معدتي متوترة، ايديا بتترعش. فببدأ امسك الحاجات دي واحطها قدامي على الترابيزة، بكتب الكلام ده وبشوف درجة او حدة اللي انا حاسه في جسمي ده قد ايه، ومنه ببدأ اجيب انا حاسس بايه. يعني تقريبا اللي ايديه بتترعش ده شكله خايف، اللي معدته مكركبه شكله متوتر، اللي ضربات قلبه سريعه والدم فاير في دماغه غالبا ده غضبان. فكأني انا بسمي انا حاسس بايه من تقييمي ل اللي انا شفته في جسمي. كل ده انا بحطه على ورق، وده مهم ان انا احطه على ورق، لان انا لما ببدأ اكتب ده ببدأ اشوفه كأني بتكلم مع واحد صاحبي. يبقى أنا أول حاجة بشوف أنا حاسس بإيه، حاسه بكام من 10، وحاسس بإيه في جسمي كويس قوي، وبكتب ده على ورقة. وأنا بكتبه على ورقة بقوله من حقي إن أنا أحس ده، ودي خطوة مهمة جدا. من حقي إن أنا أبقى غضبان، من حقي إن أنا أبقى زعلان قوي كده، من حقي إن أنا أبقى متوتر، الموضوع يوتر. بدي الإحساس بدرجته برد فعله الحق في الوجود. أي حاجة بتاخد الحق في الوجود بتطمن وبتهدى. لكن لو انا في حاجة موجودة وبغطي عليها ومش عايزة اشوفها، هي عمالة ترفص علشان توريني نفسها، او متعصب انها موجودة، خلقت خناقة بيني وبينها، او ان انا بنتي لما ببص في حاجة يا ماما بصيلي يا ماما بصيلي، عايزة توريني نفسها انا هنا انا هنا، فهتعمل اي حاجة عشان تخليك تشوفها. فاللقطة كلها ان انت لو اديتها الحق في الوجود، وان انا شايفك وشايف انتي بتصوتي ازاي وبتعبري عن نفسك ازاي، وانا مديكي الحق ده لانه طبيعي ان انا ابقى حاسس كده، ده بيهدي من مشاعرك كتير. الجميل بقى ان انا لما بكتب التفاصيل بتاع اللي انا حاسه وحاسه في جسمي ازاي ودرجته، وبديله الحق في الوجود، انا كمان فرغته فانفصلت عنه شويه. انفصالي ده بيبدا يديني مساحه ان هو مش جوايا، خلاص بقيت قادر اشوفه وقادر اتعامل معاه، وانا مدي نفسي الحق فيه ومديله الحق في الوجود. فخلاص انا هديت الخناقه بيني وبينه. بعدها ورابع خطوة، ودي خطوة مهمة جدا، ان انا بكتبه كتير او بحكي عنه كتير. لو موقف فضلت تتكلم عنه كتير، بعد شوية مبقتش بتحكيه لا بنفس الحماسة ولا بنفس الاحساس ولا حتى بنفس الكلام. فانت لما بتكتبه كتير بنقول ان احنا في اللحظة دي فككناه، يعني ما بقاش واخد الوحدة الكاملة بتاعته، فبالتالي مش واخد نفس القوة. فما بكتبه كتير ببدأ انا فرغته وانفصلت عنه، وكمان بدأت أفككه، فبقى
يعني بقيت منفصل عنه، بقيت شايفه مش بنفس الحجم. في اللحظة دي الحالة الشعورية اللي ناتجة من منطقة المشاعر ومسيطرة عليا وقافلة عقلي، بالعكس أنا شغلت في اللحظة دي منطقة الجبهة أو منطقة الإدراك، وبدأت أقيم بقى الموقف. قدرت أخش، يعني انا كنت خايف اكتر من اللازم، طب ما حصل كذا وربنا عداها على خير. والله انا كنت غضبان وشايط عشان فهمت المعنى الفلاني، غالبا المعنى مش كده. ايه ده انا مزودها قوي، شكلي بقى وحش. بتبدأ تشغل المنطق في اللحظة دي، لانك خلاص انت فككت الموضوع. لو مارست الخطوات دي بشكل مستمر واتمرنت عليها، هتلاقي نفسك قادر تتعامل مع مشاعرك، وقادر تسميها، قادر تديها الحق في الوجود، وكمان تفككها. الحاجات لما بتفك متبقاش واحدة واحدة كده بتفقد هيبتها، وفي نفس الوقت بعرف المفروض اعمل ايه في اللحظة دي، وعقلي بيشتغل بشكل احلى كتير. فربنا يهون اي وجع على قلوبكم ابدا، ما تبقوش موجوعين، ودايما في خير باذن الله. ويا رب خطوات النهارده تكون فادتكم. اشوفكم على الف خير.